وين انقضبت. هاي وين انقضبت، هاي وين انقضبت. الله. هاي وين انقضبت. عيطي la police. هذه هي، عرفتها، سبحان الله نلعب انايا. الله اكبر. هاي وين انقضبت. الله. هاي وين انقضبت، هاي وين انقضبت. عيطوا la police. الله اكبر. عيطوا la police. عند la police. الله اكبر. عيط la police، روح. روحوا مبارك، هيا. الله اكبر. يتخوي في الطريق هنا. قاسم طفي هذا ال LED تاع الله يحفظ ويستر بس. عاود رجع شو قاسم، عاود رجعي شويه. عاود رجع شويه قاسم. امين كيف خليتها راحت؟ حسبي الله ونعم الوكيل. زعما علاه هاد الصوالح علاه؟ حسبي الله ونعم الوكيل. وجهها ما يبانش مليح. زعما الانسان اللي دار لي هاد الشيء زعما علاه؟ شحال يربح من هاد الدنيا؟ الحالة اللي راني فيها زعما تعجبوا ديروا لي ليها السحور. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. مصيبة مسلطين عليا من كل جهة. أنا في 8 شهور ولا 9 شهور خرجوني من بلادي، ما عاودتش رجعت، ما عاودتش طلعت. بعد ما بلادي ما كنتش نفارقها نهار ما كنتش نرجع. حسبي الله ونعم الوكيل، غرق في الديون من كل جهة، المرض من كل جهة. حسبي الله ونعم الوكيل. زعما على هاد الحال déjà كملت لي الكريه، والله ما عندي باش نخلصها 500 مليون، والله راني مهدد بالطرد. زعما على يجيو يزيدو يديروا لي السعور من فوق. واش من حاله يديروا لي السعور؟ les accidents كل خطره accident مور اختها، على كل خطره accident مور اختها يزيدو يديروا لي السعور من فوق. علاه زعما واش من فايده؟ غارق في الدوين من كل جهه، المرض ما مفقوره في l'hôpital تتقايس. ما يدرك خرجت درك من l'hôpital، يدرك مازالت في l'hôpital، دوك خرجت من ال bloc. الزوجة تاعي السمانة هذه مثل الجنين في كرشها، على كيما هكا على les accidents كل خطرة الديون غارق فيهم من كل جهة، على كيما هكا على. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. على زعما ديروا لي هكا على حالتي ما تصرش تلعدوا على ديروا لي كيما هكا. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. حالتي غير ربي داري بها، اقسم بالله بعد اخر في بلاصتي كره مات ولا طردك العرق في راسو تاع شحال على. حسبي الله ونعم الوكيل. ربي سبحانه وتعالى، ربي ربي.